تعرفوهم ولا لا ماجوريتي تاعكم راه يعرفهم، وكاين كتب واحد اخرين سواء تاع اليوم الافريقي ولا كتب اللي كنت بارطاجيتهم من قبل، هذوك تاني ما غاديش نعاود الهضره تاعهم. نبدو نروحوا لهذا الكتاب. اللي هو تاع فريدريك هورنز، اللي يحكي على الرحله تاعه، الرحله تاع هذا الرحاله. شكون هو هذا السيد؟ هذا السيد هو رحاله زاد في 15 سبتمبر 1772 ومات في 9 فيفري 1801 في نيجيريا، وهو اصله من الالمان، ودار رحله في الافريق وفي الصحراء. الكتاب هذا الرحله هاي كي دارها من 1797 حتى 1798. الكتاب مطبوع في نوريها لكم باش تشوف، في لندن في 1802. راكم عاقلين الكتاب مطبوع في 1802. هذا كرد على الناس اللي تقول لك ما كانش كلمة أمازيغ قبل فرنسا ولا. ها هي كون فو فوايي، هما البربر، شلوح ولا برابر، ولكن هاو يقول هنايا يسموا رواحهم برابر أو بربر، ولكن في بلادهم in their own country باسم الأمازيغ. هاي أمازيغ حتى بالعربية أمازيغ. وهذا الكتاب مطبوع في 1802 قبل كاع ما تدخل فرنسا، وماشي حتى بالفرنسية. هاي كلمة أمازيغ. نروحوا للكتاب زوج. هذا الكتاب مكتوب بالألمانية تاع الدكتور كارل فريدريخ. الكتاب مكتوب في 1827، والكتاب اللي هو مجلة، هذه معناتها جورنال، مجلة هذه معناتها أورغانيك بالألمانية، وهذه فيزيك نجمو نترجموها مجلة الفيزياء العضوية. الكتاب مطبوع في 1827. هيا فوي 1827. الور نمشيو نشوفو، قال لك هذه كلمة الأمازيغية كاع ما كانتش معروفة قبل فرنسا. هذا مكتوب في مطبوع في 1827 وبالألمانية. ها هي أمازيغ. استنى نشوف نوريها لكم. ها هي أمازيغ. هنا راه يحكي على السكان تاع شمال إفريقيا. هاي كلمة أمازيغ، الأمازيغ، أمازيغ. واللي راه باغي يقرا ويعرف الألمانية يروح تما يقرا شقر على الشعب الأمازيغي. نروحو للكتاب الثالث. هاد الكتاب استنى نوري لكم، كبروها بعدا. واش هو هاد الكتاب؟ هاد الكتاب بالبرتغالية مكتوب، اللي هو الترجمة تاعو هو تاع ليستوار، سي تاع ليستوار.
اللي هي ميموار، الميموار للأكاديمية الملكية. هذه اللي هي رويال، هذه أكاديمية راهي باينة. الأكاديمية الملكية العلمية هاهي نتاع لشبونة. طوم 5، هذه 5، وقتها مطبوع الكتاب، مطبوع عام 1817. اوكي 1817، رانا توجو قبل فرنسا 1817. باش نشوفو هادو واش صح هاد الكلمة الأمازيغي كيما قالوا اختراع فرنسي. بيك راني هدرت على هاد السوجي وهضروا عليه اخرين تاني اكثر مني حتى هي. دوك اون فافوار. كتاب كبير، استنى دقيقة راه تقيل شوية الميكرو. شو الجزء تاع الأمازيغ؟ مالوغوزمون الكتاب جو ميكسكوزي، راكم تستنى شوية. الور غنمشيو لعند الأمازيغ برك، نكبروها نو فخيغ اللي مازال يعاودوا في خرافات. هذا بالبرتغالية. هاي التمازيغت، هنا يحكوا على البربر. هاي البربر، واش هي اللغة اللي هضروا؟ هما كاتبين تمازيغت. هاي التمازيغت، هاي بالعربية كاتبينها تمزيغة، تمازيغت. شكون هاد الشعب؟ انهم يحكوا على لا لونغ تاعهم، هذه اللي يهضروها تمازيغت. وهاد الشعب هما شعوب الأمازيغ. هاي أمازيغ، أمازيغ، ها هي الأمازيغ، أمازيغ، تمازيغت، أمازيغ. 1817 بالبرتغالية. ماسينيسا، نوميديا. كنت باغي نزيد نحط كتب واحد اخرين بالفرنسي. كاين كتب واحد اخرين بالفرنسي تاني، خاطش الفرنسي كانت اللغه تاع علم، وهما قبل 1000 وقبل ما تدخل كاع فرنسا على لافريك دي نور. بصح قلت معليش ما نحطهمش، خاطش ما خاطش هادو كاع نهارهم يهضروا يقول لك فرنسا فرنسا، فنحطو غير تاع اللغات الاخرين، نحطوش كاع تاع فرنسا. ماشي تاع فرنسا، هما ماشي تاع فرنسا، كاين اللي مطبوعين في الطليان بصح مين كانت فرنسا؟ كانت الفرنسي بكري كيما لونجلي تاع دروك، كانوا العلم يكتبوه اون فرونسي، دروك راهم يكتبوه اون اونجلي. فنحطو معليش نحطو كتب واحد اخرين بالالمانيه ونحطو. اوكي هذا شعب الامازيغ، ها هو تاع جنوب تونس، يعني كان دراسه الامازيغ تونس. هاي امازيغ تونس، هاي مازيغ دي مازيغ يبا. اوكي هاي في هامبورغ 1914. هاي في 1914. هذا تاني بارطاجيته زعما، بصح معليش غادي نعاودو نحطوه تاني بارطاجيته اون فوا. استنى شنو هاي 1000. هاي تبان نورمالمون 1914. هاي 1914. هاي هذيك تمازيغت. هادو أمازيغ تونس، دراسة لشعوب الأمازيغ.
بالألمانية. هاي تاع تونس. اوكي دراسة. هاي تمازيغت. هاي تمازيغت. ها المازيغ وها تمازيغت. نظن حبس ما نزيدش نحط كتب، خاطش كاين كتب بزاف غير باش ما نطولش الفيديو. راه الامازيغ هما بروحهم مين كانوا يكتبوا كانوا يقولوا تمازيغت. هذا كتاب بحر الدموع المعروف تاع الهوزالي الامازيغي المغربي من المروك. ها هو بنفسه هنا في البداية تاع النظم تاعو تاع بحر الدموع. هو هنا يقول سنظم نتمازيغت. وكاينه الترجمه تاع هذا الكتاب تاع بحر الدموع. ها هو النص الامازيغي هو نفسه. ها هو هنا مكتوبها بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يروح هنايا. ها هي سنظم نتمازيغت. هنا هو داير في حاوته والنون تمازيغت بالخاء خاطش هنا مكتوبه تمازيغت. عند السواسة. هايت تمازيغت يعني النظم كاتبو بتمازيغت. المهم غير باش ما نطولش راه كاين راه في لاشين تاعي اللي بغا يدخل راه كاين بزاف تاع الفيديو تاع لي بوبليكاسيون اللي بيبليتهم. ها هو هنا تاني تاع اللي يسمى كتاب الشلحة معروف. ها هو داير مكتوبة. ها هو كتاب الشلحة. ها هو كتب تمازيغت كاتبه بتمازيغت. نتمنوا من هادو اللي كانوا يقولوا باللي ما كايناش والاكاديميه البربريه هي اللي اخترعتها والفرنسا وكلش، نتمناهم يخرجوا للعلن ويعتذروا. على الانسان كي يعتذر شجاعه منه، يعتذر ويقول نعم الامازيغ